عبوري تعال شيل لهم هاي القونيه الطحين، وبعدين شيل لهم القونيه الشكر، يقولون عبور ما يشتغل. ها يلا شيل عبور. لك بطل لك عوش، والله عم عاش. شوف هسه تريدون يشيلكم القونيه الشكر، يلا عبور تقدر؟ قونيه الشكر تقدر؟ يلا باع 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 عبور باع باع. كفو كفو عبور، بطل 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 بطل. باعوا هسه شو سوى عبوري؟ تشيس كيلوات. يلا عاش عبوري. بعد ما مدخلين 50 K، تدري لا؟ لا شباب دخلونا 50 K. والله بعد ما مدخلين نفس ذاك حسابنا الطار 50 K. شباب دخلونا 50 K. صدق كذي بقول لهم شباب. جيب لهم هاي الجيلاتين الجديدة ام العيون، هاي الجديدة. جيب هاي الجديدة، جيبها خلي يشوفونها، جيبها. هاي الجيلاتين ام الاثنين، اي باع هاي الجيلاتين ام العينين شباب، باعوا لها. هاي ام الاثنين شوفوها. باعوا شباب، هاي ام الخاشوقة يسمونها. باعوا هاي هيج تجي طبقات. يلعب ورجعها. جبنا جيلاتين هم الوان شباب ذيك. يلعبون عبور يقولون ما يشتغل. عم عبور شاغول شباب. عبور يوميته صارت 4000 دينار، كانت يوميته 3000، هسه سويناها 4000 دينار. شو تقولون ازودها لشباب؟ ازودها ل 5000 لو هاي 4000 هواي علي مو شباب؟ باعوا بطل عبور، بطل بطل عبور، بطل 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 بطل. عبور ما يفعلون الجرس، عمي قل لهم فعلوا الجرس. هاي ايش قد كيلو؟ كيلو مو؟ باكر قل لهم مدرسة ترى عندكم، راح يضوجون هسه تقول باكر عندهم مدرسة. ها كانت 9 ايام معطلين، راحوا حتى الاربي، راحوا حتى الامريكا ورجعوا. طلابه شو تريدون بعد 9 ايام؟ ايش قد نعطيكم اجازة؟ شهر؟